مصطفى طلع ايش مكتوب؟ الاكل قبل الساعة 12 مجاني، وبعد الساعة 12 رح ندفع. معقول هالحكي؟ فوت خلينا ناكل. لك وين فوت ناكل؟ ليكون هاي نصبة جديدة. طب خلينا نفوت نسأل صاحب المطعم. يعطيك العافية معلم، مزبوط اللي كاتبه على الورقة برا؟ اهلا وسهلا فيكم. طبعا مزبوط، الاكل قبل الساعة 12 مجاني، وبعد الساعة 12 بدك تدفع. يا سلام، وينك من زمان؟ خلينا نفوت. يا جرسون، نزل لي اشي مشاوي عندك ونزل لي سمك. عندكم اكل ايطالي؟ تمام استاذي، موجود عندنا متوفر جميع الاكلات الشرقية والغربية. يلا روح من وجهي، خلال ثواني رح تكون الطاولة متعبية بكل الاصناف. لك استاذ لا تفكر حالهم اذكياء، طلبوا اكل مشبع ضيعة. يا سلام عليك، هذا المطلوب. روح شوف شو في بالمطبخ، نزلهم اياه، فواكه، عصير، لا تخلي شيء ما تنزله. يلا امرك استاذ. لك والله يا مصطفى انا خايف كثير. لك يا زلمة على طول بدك تعكلي مزاجي، ليش خايف؟ لك مستحيل اكلنا كل هالاكل ببلاش، انا متاكد انه في شيء. بتعرف سديت لي نفسي. لك بعد ما اكلت المطعم كله عم بتقلي سديت لي نفسي؟ خلص صرعت راسي، قوم يا زلمة.